السلام عليكم الاخوان، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي هو داك. حتى شنو لقيتوني كنصاوب دابا؟ les frites، les frites. والله شباب، اليوم عرفتي تعصبت واحد الاعصاب، شنو نقول لكم، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قسما بالله راه بعض المرات كتوصل بك لواحد الدرجة ديال الانفجار، وحق الله العظيم. شي اليوم ستريسيت واحد stress خايب في الخدمة لدرجة كرهت راسي، وحق الله العظيم كرهت هذيك 12 عام الخدمة كاملين دوزت. ولكن الحمد لله على كل حال، هادشي اللي عطا الله. ما عند الميت ما يدير قدام غسال. الله يصاوب والله يفرجها علينا ويفتح علينا يا ربي. ايوا هادشي اللي عطا الله. شوفوا، لقيتوني جالس دابا تنصاوب فريت، تنخرج الخديد ديالي في هاد الفريت هذا. كاين مسكين هاد الفريت ما دار ليا والو، انا غنستافد منه في الاخر، غادي ناكل. اي اي اي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم ما علينا الاخوان، شكرا لكم بزاف بعدا، شكرا لكم على اي حاجة كديروها معايا في القناة ديالي. وقولوا لي شنو تبغيوني نبقى نبارطاجي معكم، واش تبغيو نبارطاجيو tout ce qui est quotidien عندي في الدار مع الوليدات مع la femme، اولا تبغيو شي محتوى اخر. نحن رانا الاشارة، نتوما راكم les clients ديالنا، وحنا اللي علينا اننا نلبيو لكم الطلبات ديالكم. انا صراحة كان المحتوى ديالي في هاد la chaîne هادي هو الغنى، ولكن بيني وبينك لا، صافي درت وليداتي، درت مستقبلي، درت تدويرتي، الحمد لله. ما نبغيش ندخل على وليداتي شي حاجة حرام. هذا هو ال principe ديالي في الحياة الاخوان. المهم يا شباب، شكرا لكم وسمحوا لي على قجرت عليكم شوية وعطيتكم هذيك الطاقة السلبية. فالاخوان انا بطبعي انسان ايجابي، ولكن لقيتوني شوية مستريسي وحق الله العظيم. المهم شكرا لكم بزاف، وشكرا لكاع الناس اللي كيتابعوني وكيتابعوا قناة سمال فاميلي. بقاو دائما على القرص، وانا بدوري ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم كل ما هو جديد. تهلاو لي في راسكم، صباحكم مبروك.